من بعد بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله, on a gagné ce match, on a gagné les trois points, c'est ça le plus important. On le sait que les défaites اللي صراو ماشي في صالحنا، واني خاصة بالانصار، كي تشوفوا الماتش تاع اليوم ما كانوش فرحانين. الحمد لله، احنا درنا الاهم، هو ربحنا ثلاث نقاط ومازال deux matchs de retard، كان نربحهم حنكونوا deuxième في classement ال championnat. احنا ان شاء الله عندنا الحق دوكا كما يقولوا نفرحوا بالفوز، بصح on doit penser pour le prochain match. ماتش تاع مولوديا راح يكون important بالنسبة لنا، ان شاء الله راح نحضروا له بكل جديه، وان شاء الله ذلك هذا الماتش هو اللي يكون التصالح بيننا وبين الانصار. donc كاع les joueurs على بالهم بلي الانصار ماهمش فرحانين. حنا ما علينا غير الخدمه، الخدمة هي اللي راح تجيب ال résultat. غنخدموا حنا بقلبنا، بكاع واش عندنا، باش ان شاء الله نعاودوا نتصالحوا مع الانصار ال prochain match ان شاء الله. Oui, bien sûr, parce que quand je suis un attaquant, les buts هما le plus important pour moi. ان شاء الله هذا هو المفتاح باش نزيد نماركي plus بيوت ان شاء الله les prochains matchs. Il y a plus de la place pour d'autres buts aujourd'hui. Comment? Il y a plus de la place pour marquer un ou deux autres buts. Oui, c'est vrai, mais ان شاء الله الواحد يزيد يخدم plus و plus باش يفرح الانصار وكاع الناس اللي تحب JSK.